السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس تعليم نطق اللغة الفرنسية للمبتدئين. إذا في هذا الدرس هذا إن شاء الله غادي نشوفوا بعض الأصوات الجديدة. هنا عندنا هذا الحرف هذا كيتسمى إغريغ، هو من الحروف الصوتية لي فويال إغريغ. دونك هاد إغريغ هادي كاين بعض الكلمات اللي كتنطق يا بحال حرف الياء في العربية يا، إلا كان تابعها فويال بحال هنا كتنطق يو يو. علاش؟ حيت تابعها فويال يو يو. il joue il joue au يو يو يو، يعني هو يلعب لعبة اليويو. هنا عندنا لي فويال. لي فويال كيفاش كتكتب؟ هادو هما لي فويال اللي كندوي عليهم، الحروف الصوتية هي هادي لي فويال. لي فويال هنا عندنا إغريغ، ها هي هنا تابعها فويال كتقرا يا. لي فوا يال يال لي فويال. هاد الأو والإس هما ما كيتقراوش، أو ديال التأنيث والإس ديال الجمع، أو ديال الفيمينا وإس ديال البلوريال. دونك لي فويال هما هادو كتذكير، هما حرف أ و أو و إي و أو و أو أو و إغريغ، هادو هما لي فويال. دونك هنا عندنا il porte il porte un pyjama pyjama. دونك هنا ملي كيكون إغريغ تابعو كونسون حرف صامت كتقرا إي ما كتقراش يا. دونك هنا pyjama. دونك il porte un pyjama يعني هو يرتدي لباس النوم أو البيجاما. في هاد الجملة هادي كنشوفو il voyage il voyage il voyage. هنا تابعو حرف صوتي تقرا يا il voyage il voyage à la campagne à la campagne il voyage à la campagne. هنا هو يسافر إلى البادية il voyage à la campagne. إذن هذا هو إغريغ، الحرف إغريغ. هنا غندوزو لنا الحرف إكس إكس. دونك هاد الإكس هو حتى هو كيتقرا بعدة طرق، وفي بعض الأحيان هو لا يقرأ، بحال مثلا هنا في هاد العدد جوج أو دو، عدد اثنان، إكس لا تقرأ، لا ميي يعني صامت دو. وفي بعض الأحيان كتقرا كحرف إس، هنا 10 هي 10، هنا تقرا كإس كحرف إس 10 10. وفي بعض الأحيان أغلب الأحيان كتقرا إكس، هنا il lève l'index. لاحظوا معايا هنا، لاحظوا معايا هاد المقطع الصوتي أو اللفظي ديكس نتقرأ إكس. il lève l'index. l'index هو أصبع السبابة بالعربية، هذا كيتسمى لاندكس، هذا الأصبع هذا. هنا le boxeur. دونك هذا مقطع صوتي بو، وهنا هاد لا سيلاب أو هاد المقطع الصوتي كيتسمى كسور لو بوكسور. لاحظوا حرف إكس أو هنايا لو بوكسور s'entraîne يعني الملاكم. لو بوكسور هو الملاكم، s'entraîne يتدرب، الملاكم يتدرب. لاحظوا معايا هنا le chauffeur أو سائق الطاكسي أو السائق le chauffeur de taxi. لاحظوا معايا طاكسي هو حرف إكس هنا طاكسي.
taxi. Le chauffeur de taxi klaxon. هو حرف إكس هنايا. Le chauffeur de taxi klaxon. لاحظوا معايا هنا هاد الآلة الموسيقية، هاد الآلة الموسيقية هادي كتسمى ان xylophone. هاد الآلة الموسيقية ان xylophone. xylophone. ان xylophone. هنا تقرا كزي ماشي إكس، تقرا كزي، يعني كانت واحد الصوت ديال زي. ان xylophone. ان xylophone. دونك هنا غنشوفو هاد الصوت هذا كيتسمى دبليو، حيت بحال فيها جوج ديال لي في. دبليو يعني في جوج مرات دبليو. هاد دبليو في بعض الكلمات كتقرا كحرف الواو، كتقرا هو، وبعض الكلمات كتقرا في. هنا عندنا ان وولكمان. ان وولكمان. لكمان. لكمان. ان وولكمان. ان وولكمان. هنا عندنا لو كلون. لو كلون. لو كلون أو المهرج. لو كلون. كلون. لو كلون اي drôle. لو كلون اي drôle يعني المهرج مضحك. drôle هي مضحك. عندنا هنا كي وي. كيوي. كيوي فاكهة الكيوي. كيوي. دونك لاحظوا هنا حرف دبليو كتنطق واو. كيوي. وهنا عندنا ان ساندويتش. ان سان د وي تش. ان ساندويتش. لاحظوا معايا هنا dans le wagon. هنا دبليو تقرات في. في تقرات في. لو فاغون. لو فاغون. لو فاغون هي عربة القطار. لو فاغون. dans le wagon il y a يعني يوجد. il y a هي يوجد. il y a des voyageurs. Il y a des voyageurs. Voyageurs. Dans le wagon il y a des voyageurs. يعني في عربة القطار يوجد مسافرين. إذا كنكتفيو بهذا القدر إن شاء الله، ونتلاقاو إن شاء الله في الدرس القادم. السلام عليكم.